السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه الأخبار يا جماعة؟ معاكم أحمد عمران. فيديو النهاردة يعتبر تكملة للحواديت أو للقصص اللي كنت بعملها. تفتكروا طبعا من فترة عملت فيديو، هو كان فيديو قديم أصلا بصراحة، كنت منزل زمان أوي ويعني ظبطته كده ونزلته أقرأ. اتكلمت فيه عن قصتي في ثانوية عامة. أنا طبعا مش فاكر أنا قلت إيه بالظبط، والمهم عرفت إن أنا مجبتش تقدير كويس في الآخر، وأنا مش فاكر أنا قلت إيه يعني. ودخلت دور تاني والحمد لله ربنا وفقني فيه بشكل كبير، مع إن في الأول وفي الآخر اتحسب لي نص الدرجة. يعني لو حتى وأنت قفلت الامتحان بتجيب نص الدرجة. آه، أنا ما كانش المفروض أبقى هنا أصلا من الأول. أنا بس هو الموضوع كان كنت تقدروا تقولوا في حالة، يعني حصل لي انتكاسة كده يعني من الآخر يعني. وما كنتش حالة نفسية جاهز إن أنا أخش، وما كنتش جاهز في نفس الوقت إن أنا أعيد سنة مخصوص وأضيع كل الصرف اللي أهلي عملوه عشان خاطر أنجح يعني وكده. المهم، آه ربنا كرمني بعد كده ودخلت كلية آداب. أعتقد قلت الكلام دوت. دخلت قسم أنثروبولوجي. أنا الأول قدمت على، يعني جالي طبعا بسبب تقديري كان جالي الأول مش عارف جامعة كلية آداب جامعة اسمه إيه ده؟ والله بنها ولا بحيرة، مش فاكر. حاجة يعني كده، حاجة في البحيرة تقريبا، مش طنطا تقريبا. طنطا. جالي طنطا. آه عملت تقليل اغتراب والحمد لله دخلت آداب اسكندرية. تساب. تمام. تساب ده ايه؟ الكلية كان ساعتها على أيامي، يعني معرفش دلوقتي النظام هو اللي اتغير. كان في 3 أنظمة. انتظام، وده بيبقى الشخص اللي جايب تقدير الجامعة المطلوب بيخشه. انتساب عادي، وده بيكون للناس اللي محولة من جامعات تانية، سواء بقى من كليات تانية، يعني سواء من تجارة، حقوق، هندسة مثلا، أي حاجة ما علينا. اللي بيبقى محول من كلية تانية للكلية دي بيبقى انتساب عادي. انتساب موجه دي بقى الناس اللي هي تبقى جاية مثلا من محافظات تانية، أو مش جايبة التقدير ال- اللي كان مطلوب كحد أدنى يعني للجامعة. تمام. فأنا دخلت انتساب موجه، وبصراحة للأمانة أنا كنت حاسس إن أنا أقل من الناس اللي موجودة. كنت في فترة صعبة، لكن مع الوقت هتعرفوا إن الاجتهاد واللي ربنا كاتبه آه، كفيل إن انتوا، يعني وإصراركم وكده كفيل إن انتم تحققوا اللي انتم عايزين. بتوع انتساب موجه بيكون عندهم فرصة إن هم يحولوا انتظام في أي سنة في خلال ال4 سنين، طول ما انت جايب تقدير عام جيد في السنة اللي قبليها على الأقل. تمام. دخلت السنة دي. يعني كانت فترة، أول سنة كانت من أحسن أو يمكن تكون أحسن سنة في حياتي تقريبا، لأن كانت مرحلة جديدة. أنا كنت لسه في فترة اكتئاب شوية وضعف واهتزاز، وما أعرفش حاجة من جوايا خلتني اللي هو لأ، ما أنا مش عايز أخش بالوش دوت وأطلع من غير صحاب مثلا، أو أطلع لوحدي تاني زي ما طلعت من كل سنة من السنين. من الآخر الحمد لله. معرفش لقيت نفسي بطلع على البنش بتاع الكلية وأتكلم مع القسم، لأن أنا كان عندي شوية معلومات عنه، لأن أنا الوحيد اللي تقريبا اللي قريت الكتاب بتاع آه، بيبقى فيه كده كتاب بناخدوه واحنا بنقدم، بيديهولنا كده، بيبقى فيه معلومات عن الأقسام عشان تشوف هتقدم على نوع قسم وكده. فأنا قريته يعني اتسليت فيه وخدت لي كام معلومة
وقدرت أثير انتباه الدكاترة الحمد لله. آآ ويعرفوا إن أنا شخص يعني كويس، ب ب ب باعرف أدرس، دماغي كويسة، باقول معلومات وباقرأ حاجات يعني لو أنا عايز وقبل ما أبتدي الدراسة ما أعرفش. ف اسمي معروف يعني الحمد لله في وسط القسم كله، ما أعرفش في الكلية كلها والّا لأ، بس أنا كنت معروف في القسم عمومًا، أعتقد ما كانش في حد ما يعرفنيش الحمد لله. وده مش عشان حاجة ولا أنا باعمل كده عشان آخد شهرة. أنا كان كل هدفي لمّا قُلت بدأت أتكلم مع الناس كنت أنا أصلًا بطبعي باحب أساعد أي حد، وأنتم عارفين يعني أنا عامل القناة أصلًا عشان أساعد الناس وكده. المهم، أي حد بيحتاج معلومة سواء طبعًا ولد أو بنت، لإن كلّهم أخواتي يعني. بي ب باجيب المعلومة وأروح أقولها لهم. مع الوقت عملت جروب على الفيسبوك للقسم، بانزّل فيه مثلًا آخر أخبار كنت باحضر وبابلّغ الناس كلام الدكاترة. بننزّل حاجات من المحاضرات بتاع، فالناس جدول المحاضرات، المواعيد، لو في حاجة اتأجّلت أو اتغيّر ميعادها كنت بانزّلها على طول. كنت حابب اللي أنا باعمله، الناس كانت بتخش تسألني وباقول لها المعلومة وبيشكروني وبانبسط يعني، وكان الحمد لله حواليّا ناس كتير، وده اللي كان السبب إن أنا أتعرف في الكلية يعني في القسم وكده. فبرضه جات في بالي فكرة اللي هو طب بما إن كده ما نخلّي الموضوع رسمي ونعمل حاجة اسمها أسرة. الأسر دي عبارة عن بتبقى مجموعة من الناس بتعملها المفروض بغرض إن هم يساعدوا الطلبة ويعملوا لهم بقى أنشطة وحاجات كده. ما أنا كان الهدف من اللي أنا عامله إن أنا أعمل أسرة بحيث يبقى عندنا مكان ومقر يقدر أي حد يعني محتاجنا يوصل لنا بدل ما يروح يقعد يدوّر عليّا، آآ أو ييجي لي على حساب السوشيال ميديا بتاعي. يبقى عندنا مكان موجود وعشان ما يحصلش توهان وكده ولخبطة يعني. ده كان هدفي. الشباب معايا بقى كان في ناس بقى اللي عايزة تعمل أنشطة وفي اللي عايز يعمل غيرها، تمام ما كانش عندي مشكلة. شغّلوا نفسكم واعملوا أنشطة وساعدوا الناس ونبسطوا بعض. أنا في الأول وفي الآخر كان الهدف في الأول وفي الآخر إن إحنا يعني خاص بالدراسة وإن إحنا نفيد الناس بالمعلومات وكده المطلوبة يعني. آآ برضه كنت عامل فكرة في دماغي بس ما عملتهاش، إن إحنا كنا نعمل مذاكرة جماعية في مكتبة إسكندرية لو عارفينها. فجمّع بعض كده والفكرة نالت إعجاب ناس كتيرة، بس أنا ما أعرفش مع الوقت أصلًا لقيت نفسي مش قادر أتأقلم برضه إن أنا هو أنا أصلًا ما عيّنتش نفسي اللي ماسك وعيّننا واحد صديقنا يعني هو عارف نفسه بادّي له التحية من هنا، أخويا أحمد الشوكر يعني. فكان ماسك الأسرة وكده، وأنا كنت مجرّد إيه اللي هو بادّيهم أفكار يعني من الآخر، اللي هو إيه، باعرض عليهم الفكرة ونفّذوها بقى ما نفّذوهاش. المهم إن هي إيه، كُنّا بنعمل الحاجات اللي بنفيد بيها الناس. للأسف كانت الفترة دي طبعًا أحسن فترة في حياتي، لإن إحنا كُنّا بنتجمّع كل يوم، كان الناس بتحب تروح الكلية مخصوص. أنا كنت باحضر المحاضرات على طول وكنت باذاكر وكنت كويس جدًا في السنة دي بجد، في أول ترم بالذات. بس الحلو ما يكملش. ما أعرفش، غِبت فترة. رجعت لقيت الناس متخانقة مع بعض، يعني بغض النظر عن المواقف اللي حصلت وكده، أنا ما أعرفش. وفضّوا الأسرة مرّة واحدة، والناس كمان اللي كانت معانا في القسم حوّلوا لأقسام تانية، وأنا ما بقيتش فاهم، حصل تفرقة بشكل غريب وأنا ما عرفتش أعمل إيه ساعتها، فالأسرة للأسف قفلت، ما كمّلتش. فطبعًا تحياتي لأي حد كان في الأسرة، أسرة كنا مسميينها غمزة في الأول، كده سميناها بداية.
وكنا هنعمل أسرة، كان في أسرة للقسم أساسًا اسمها أسرة إنسان، كنا هنعملها ولإن كان في دكتورة إحنا كلنا بنحترمها وكده كانت هي اللي ماسكاها، بس ما أعرفش ما نفعش عشان كان في ناس زي ما قُلنا حوّلوا من القسم وكده، وهُم كانوا عايزين يعملوها حاجة عامة وكده، فما حصلش نصيب للأسف في الموضوع دوّة. فالمهم بعد موضوع الأسرة ما فشل، أنا بصراحة رجعت تاني أحمد عمران بتاع زمان، خلاص الناس كلّها اتفرّقت، لقيت نفسي لوحدي. كنت شغّال مع نَفْسي برضه، اللي هو برضه إيه، باجيب مواعيد، باجيب مثلًا للناس أسئلة الامتحانات والحاجات اللي قالوها، مثلًا كان في حاجات ملخّصات بتاع حد منزّل أهم الأسئلة بتاع كده يعني. وبرضه كان عندنا حاجة اسمها تدريب ميداني، ده كان مكان بننزله مع المُشرفة، وكنا بنروح نعمل الدراسة بنَفْسنا، فأنا كنت المسؤول عنها. بعد ما صديقي مازن حوّل بعد كده دخل شُعبة، يعني إحنا عندنا تخصُّصين، شُعبة عامة وشُعبة تراث ومتاحف. أنا كان ممكن أخُش أي حاجة عادي، تراث ومتاحف هي تعتبر إيه، ال فيها عدد قليل بس شُغلها أضمن شوية، لإن شُغلها بقى في شُغل الآثار والكلام دوّة. المهم أنا كمّلت عادي في العامة، المهم أول سَنة صحيح لمّا دخلت الامتحانات وكنت حاسس إن أنا مقفّل تقريبًا كل المواد، يعني أنا كنت باذاكر بشكل كبير، أنا دي السنة الوحيدة تقريبًا اللي كنت باذاكر فيها من أول السنة أو الترم الوحيد. أحبطت بعد كده لإن النتيجة طلعت مش زي ما توقعت، وكان في مادة هو كان كل الناس للأسف طالعة بيها، أنا الحمد لله طلعت بيها بضعيف، معظم الناس كانت طالعة ضعيف جدًا أو الأغلبية أساسًا، اللي كان شاطر أوي كان جايب مقبول، بس هو كان مش عارف 90% أو 80% من الدفعة كانوا شايلينها. أنا كنت جايب ضعيف ومع إمكانية إن هي تعلى حسب تقديراتي الترم اللي بعديه. طبعًا زعلت لإن اللي هو لأ، أنا لسه شايل ثانوي وكنت عامل حسابي كمان إن أنا كنت الناس يعني معروف عني في الكلية إن أنا كويس يعني، سواء من عند الدكاترة أو من عند الطلبة يعني اللي معانا. ف بس للأمانة اللي هو قُلت بقى بما إن كده يعني الواحد بيذاكر وما بيجيبش برضه التقديرات حلوة، ما جِبتش ولا أنتم متخيلين أنا من سنة أولى لسنة رابعة ما جِبتش ولا مادة امتياز. بيقولوا المادة الوحيدة اللي كنت هاجيبها كانت واقفة على درجتين إن أنا أجيب فيها امتياز. الحمد لله. هو أنا كنت شاطر جدًا في الanthropology اللي بالإنجليزي، يعني كنت كل سنة باجيب جيد جدًا فيها، بس ما جِبتش ولا واحدة امتياز. فأصلًا لمّا لقيت الموضوع كده بعد كده بصراحة خِبت بقى، قُلت خلاص خلّيني إيه، إنها كده مش جايبة هَمّها، أذاكر قبل الامتحان، يعني آخر كام يوم كده وخلاص وعلى الله بقى، ولا بقيت باحضر ولا أي حاجة، بس كنت برضه ماشي على نظام إن أنا إيه، بارُد على الناس والناس عارفاني وبتجيني وتسألني على المواعيد، وبرضه كان في بعض المواد كنت باحضرها يعني. أنا كده كان انتساب موجّه، ما كانش عليّا حضور وغياب ساعتها. أعتقد دلوقتي إن النظام بقى حضور وغياب إجباري على الكل، الناس لو في حد هنا في آداب يقول لي يعني. المهم الحمد لله عدّيت أول سَنة على خير، وكمان اللي فرّحني جدًا بعد الترم التاني إن المادة اترفعت لي، يعني مش هاعيدها أو مش هاخشها دور تاني. آآ لسه في موضوع حقوق إنسان ده أنا هاخش لكم لإن بجد الموضوع ده يالّا الله يسامحه بقى الدكتور ده، بجد والله الله يسامحه. على فكرة أنا كنت في الكلية معروف إن أنا إيه أستغفر الله العظيم يعني ما أنصحش حد يعملها طبعًا. كنت أنا
في انتساب موجه، انا والواحد تاني كنا احنا اتنين قاعدين جنب بعض. عارف ان احنا اشطر اتنين في الكليه، فكان اللي رايح واللي جاي في الكليه عايز ياخد مننا الاجابات. في الانتساب يعني في اللجنه. اه كانت ايام حلوه والله. المهم، آه كملت بانتساب موجه. تقريبا انا كنت جايب التقدير الجيد ده من اول سنه او من تاني سنه مش فاكر. فكرت قالوا لي اتحول انتظام، قلت لهم لا، هاخدوها بقى بذكاء، بما اني كده كده مش مطالب بحضور وغياب وانا في انتساب موجه. والانتظام هو بس عشان الشهاده بس. هتتكتب لي انا عايزها تتكتب انتظام، اللي هو يبقى زي اي حد جايب فوق ال 85% و80% وكده داخل كليه اداب بالمجموع. يعني فعلا كان في ناس عندنا كانت جايبه فوق ال 85 عادي، في اقسام مختلفه يعني. في كمان كانوا فوق ال 90، ده بتوع اعلام والناس دي بقى مالناش دعوه. تمام. ف وكان عدد الانتظام مش كبير اصلا، كانت الكليه معظمها انتساب موجه، لان القسم ده يعتبر ايه، اصغر قسم تقريبا. معناه كنا تقريبا 800 واحد في سنه اولى. سنه تانية لقينا نفسنا بتاع 300 ولا 400. الناس كلها اللي عاد واللي حول. المهم، مع الوقت دخلت تانية ودخلت تالتة. كانت هي المادة الوحيدة اللي عندنا فيها حضور وغياب وبنمتحن فيها شفوي، هي التدريب الميداني. وأصلا كنت كل ما أخش المادة أنا عندي رهبة أساسا، رهبة اجتماعي شوية إلى حد ما. لا هو شوية كتير. المهم، فأي امتحان باخشه غير الرهاب الاجتماعي إن هو بيدخلوني بقى إيه، شباب وبنات وبنخشوا خمسة خمسة ولا 10 10 كده قدام الدكتور ويسألنا. أنا ببقى متوتر خلقة، ومع إني ببقى مذاكر كويس جدا، بس طبعي أنا بتوتر من موضوع الامتحانات ده. أنا بجد هحكي لكم على موقف حصل لي، أو ولا هتحبوه في فيديو تاني؟ ما أعرفش، هبقى أحكيه لكم لو الفيديو ما طولش. بس هو شكله مطول فهنخليه في فيديو تاني، فلو عايزينه قولوا لي. المهم، ده امتحانات كانت بتعدي كلها الحمد لله، وما طلعتش بعد كده في ولا مادة. آه، من بعد ما طلعت بالمادة اللي هي الإنسان الأول، أنا فاكرها كويس. مادة معقدة جدا، كلها تواريخ وأسامي كائنات منقرضة كتير فاهمين ازاي؟ فحفظ بحت، وأنا ما بعرفش أحفظ أصلا، كنت علمي رياضة أصلا. المهم، وكمان أنا كنت يعني الدراسات دي أنا كنت أقل حاجة فيها تقريبا المادة دي. التاريخ كان قشطة يعني إلى حد ما، بس هي الجغرافيا كنت ضعيف فيها. المهم، بعد بقى ما خلاص جينا سنة رابعة، أو بعد ما خلصنا تالتة قدمت انتظام ودخلت انتظام. فأنا بقول لكم يعني الحمد لله يعني، طبعا بتوفيق ربنا ثم اجتهادي قدرت أحول انتظام، ودي أكتر حاجة بجد أنا فخور بيها. ما رضيتش دخلت شعب عامة، دخلتش طراز. كانوا بيقولوا لي أخش، بس أنا ما أعرفش، حسيت إن التراث هيبقى فيها برضه حفظ كتير لأن تواريخ وكده فبعدت. دخلت عامة الحمد لله وجبت سنة رابعة جبت تقدير عام جيد الحمد لله. مش أحسن حاجة، بس ما أعرفش والله، أنا كنت بذاكر وبعمل اللي عليا. في مواد، في مادة برضه حصل معايا امتحان كده أنا مش هنسى، الله يبارك لها الدكتورة إن هي نجحتني فيها، أنا ما أعرفش إزاي لحد دلوقتي. هبقى أحكي لكم الموقف برضه لو عايزين، موقف الكلية دي. المهم، ده غير موقف الأسرة اللي أنا حكيته لكم ده.
دخلت سنة رابعة والحمد لله ونجحت وكله زي الفل واتخرجت. ودلوقتي لو أنا عايز أعمل دراسات عليا أو أقدم على دكتوراه، يعني ماجستير ودكتوراه، أقدر كمان ومن حقي. لكن بصراحة القسم بتاعنا هنا في مصر مش مطلوب. آه، لكن عموما هو مطلوب في أي دولة تانية هلاقيه غالبا، خاصة في الدول الأوروبية زي في إنجلترا أو معرفش في الخليج نظامه. بس هو قسم مطلوب بشكل كبير، يعني سواء في إنجلترا أو في الولايات المتحدة، أو أيا كان بقى. لكن طبعا الحاجات دي كلها تحتاج تكلفة وسفر وبتاع واغتراب وبتاع، فعلى إيه؟ فدي قصتي، يعني اللي هو شوف الواحد كان في ثانوية عامة عامل إزاي، دخل الكلية عشان مجرد عنده إصرار، وفعلا ما كانش عايز يكرر نفس التجربة اللي عاشها، اللي ما اتمناهاش لأي حد يعيشها يعني. ربنا كرمني الحمد لله. وبس، يعني ده باختصار قصتي في الكلية يعني. للأسف الناس اللي كانت حواليا كلها في الكلية، يعني أتوقع لو كلمت أي حد عني مش هيتكلم عني بأي صورة وحشة الحمد لله. لكن الناس اللي أنت كنت فاكرها في وقت من الأوقات قريبة منك وتكلمك كل يوم وبتاع، والناس اللي تخش وتسألك وتشكرك، أول مجرد ما خلصت الكلية بمجرد ما كلهم حرفيا اختفوا. كلهم تقريبا يعني، إلا كام حد كده عزيز عليا وهم عارفين نفسهم. فاهمين إزاي؟ فمعرفش بقى هل الموضوع كان أنا بيتهيأ لي، والّا هو الموضوع كان مصلحة بحتة، والّا كان خلاص كانت فترة هُم شايفينها وعدِّت فخلاص. بس أنا ما أعتقدش إن أنا قصّرت مع حد يعني الحمد لله. آآ بغض النظر عن الموضوع يعني دوّة، يعني المهم إن إحنا بنتكلّم من حيث ال الconcept بتاع إني كان في دماغي هدف معيّن وحقّقته، والحمد لله إن ربنا ما خذلنيش. و مش ما خذلنيش يعني الحمد لله، ما خيّبش ظنّي يعني ولا مُرادي يعني. فالحمد لله على كل حال. وأحكي لكم بقى موضوع اسمه إيه ده، ال حقوق إنسان. طيب، في مادة عندنا في الكلية ما لهاش أي 30 لازمة اسمها حقوق إنسان. والمادة ديّة للي ما يعرفش، هي مادة زيّها زي التربية العسكرية. آمم مش مادة أساسية لكن لازم تنجح فيها. باختصار كل الناس اللي بتخشها المفروض أي سنة بينجحوا فيها وخلاص. تمام. الموضوع باختصار أنا دخلت أول سنة، خدت ورق كده أو مش فاكر إيه اللي حصل، ما كنتش فاهم أوي الدنيا، دخلتها وكان على آخر يوم تقريبًا في الامتحان وذاكرتها وكده. آآ طلعت بيها، من الآخر طلعت بيها ضعيف. عادي، المادة دي ممكن تخشوها في أي سنة من السنين اللي أنتم عايزينها. قُلت مش مشكلة هابقى أخشها بعد كده بقى، مش فاكر دخلتها في سنة تالتة والّا دخلتها في سنة تانية. وكنت جايب ورق وكنت مذاكره كويس جدًا. النقطة إن جه كام سؤال كده ما كانوش موجودين، لكن مش مشكلة. دخلت المادة وكان معايا واحد صاحبي، هو حرفيًا
إجاباتي copy paste منه، أو إجاباته copy paste مني. يعني هو كان بنقله بالحرف، بس أنا يمكن عشان خطي وحش ولا إيه الموضوع معرفش، هو من الجلدة للجلدة عارفين. آه بس أنا أستاهل يعني، تعرفوا سبحان الله، ومن غشنا فليس منا زي ما بيقولوا. آه والغش حرام. المهم هو نجح وأنا شلت المادة. الموضوع دوّة أنا على قد أنا كنت مبسوط لصاحبي والله، بس قد ما هو مستغرب، وأنا بجد أنا مش فاهم، أنا كان دمي محروق بشكل غريب. بس وقعدت أحاسبن عليه طبعًا، لإن هو مش فاهم يعني، هو أنت هتدخّل لك مرتين وتنجح، وإجاباته هو، فهو تلاقيه شاف قال شكل ده خطه حلو يبقى ده اللي مغشش ده، فأنا هانجّح ده والّا إيه، ما أعرفش بقى الدكتور ده كان. فللأسف الموضوع ده تسبب لي في إن يعني دفعتي تتأخر، أسقط دفعة، ويتكتب لي في الشهادة إن أنا خريج دور، مش فاكر كان دور مايو والّا سبتمبر، كان أنهي واحد اللي هو بتاع الدور التاني يعني، اللي هو يبقى زي متخرج زي أي شخص طالع بأي ملحق في مادة أساسية. يعني بجد حرام يعني، وأنا طالع مجرد حقوق إنسان المفروض ما تتكتبش أصلًا. فبقت مطبوعة في الشهادة، والحمد لله على كل حال، واضطريت بسببها سقطت دفعة في الجيش ودخلت متأخر. آه كل ده بسبب البتاعة اللي اسمها حقوق إنسان، والحمد لله على كل حال. فنصيحة يا جماعة، لو حد داخل الكلية يخلص من حقوق إنسان دي بدري، عشان محدش عارف ايه اللي ممكن يحصل بعد كده فيها. تمام. وحاولوا تساعدوا الناس عموما في أي حاجة. أنا مش مستني حاجة من حد، ولا مستني كلمة شكر من حد. و دلوقتي ما بقاش في حد بيكلمني، بس أنا باخش أكلمهم، بس دلوقتي مش عارف، الكلية خلصت، الناس كلها اختفت. فالحمد لله طبعا على أي حال وكل حال، وكل ربنا يكتبه أكيد خير لينا. وبس مش عايز أطول عليكم أكتر من كده، أعتذر جدا على الإطالة. وقولوا لي لو عايزين أحكي لكم على الموقف، أنا نسيت أنهي موقف والله. موقف الامتحان ده، لو عايزيني أحكي لكم عليه قولوا لي، وأبقى أعمل لكم فيديو أحكي لكم عنه يعني، إن شاء الله. وأشوفكم على خير. سلام عليكم.